انطيني اسم لاعب حالي او قديم. اي. بخيل. إيه، مو كريم ويا مهدي. اذا ما تعطي اسم تاكل، واذا ما تاكل تحط لك بالطحين. وين لقيت الاسم؟ كل اذا يعجبك. هاي وين لقيت الاسم؟ ليش الشكل؟ وين لقيت لي هاي؟ اذكر لي اسم. مو هاي غير قوية تصير. ها؟ من هو؟ ببالك اسم قوله. اي قوله. يلا. يونس محمود. ها؟ اي نعم. تحية لابو ذنون. اي بخيل. بخيل. نعم. عاشت ايدك. طبعا العشرين. إيه. والله. لا شو لا. ابو ذنون. اي طبعا. مشيه ترى ابو صالح. يقتل. يقتل.